السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله نلقاكم الفيديو في افضل الاحوال وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم وصلني الكتاب هذا ديال مرجان، لقيته تحت الباب وقلت انا نكتشفوا انا وياكم ونشوفوا العروض اللي راهم دايرين، نشوفوا واش دايرين شي عروض ولا غير اشهارات خاوية. الله العظيم، حيت شي مرات كتلقاي شي كيقول لك دايرين دايرين دايرين، كتمشي لمرجان كتلقى الاثمنه اخرى. المهم نشوفوا العروض. شنو هذه؟ اول حاجة هذه نوتيلا. نوتيلا قال لك السيدي كدير 50 درهم، 50 درهم بلاصة 69 درهم فاصلة 50، يعني دابا الكبيرة ولات كدير غير 50 درهم. هنايا الزيت، الزيت 5 يترو ب80 درهم فاصلة 95، نقولوا 81 درهم. وكيعطيو لك 500 مليلتر فابور، يعني كتاخدي 5 يترو وكيعطيو لك نص يترو فابور. مزيانه، الزيت نقصت، ما بقاتش كما كانت. وهذه الفرماج، هذه الباكيه ديال شحال؟ هذه باكية ديال 96، la marque ديال خيرات، ب 57 درهم بلاصة 67، يعني حتى هي راه نقصوا فيها. يعني كاين شي عروض زوينين الصراحه. هنايا شنو دايرين؟ قال لك ترقبوا هميزات خيالية كل جمعه والسبت وحد، من 25 ل 27 اكتوبر، ومن 1 ل 3 نوفمبر، ومن 8 ل 10. ما عرفتش شنو غادي يديروا. قال لك هذا عيد ميلاد ديالهم 34، داكشي علاش دايرين الهميزات، حيت يعني دازت عليها 34 عام اللي تاسست لدابا. شنو كاين هنايا؟ كاين ال cornichons، كاين الخل، يعني 3 ب10 دراهم. هنايا عاوتاني la moutarde والكيتشوب مع المايونيز، كتاخدي ثلاثة بيهم ب27 درهم. هنايا عاوتاني ثلاثة هادو، الكيتشوب والمايونيز والهريسة، كتخدي مع يعني pack كيتباع حتى هو. صراحة هذا ما عرفتش علاش غالي، تقريبا 48 درهم. ما فهمتش انا علاش غالي، يمكن وحتى ماشي حجم كبير، يعني 225 مليلتر. ما عرفت علاش، يمكن شي حاجة شي ماركة غاليه. هنا عاوتاني عندنا la sauce light، sauce light، ما عرفت هادشي، la sauce، ال sauce light وال sauce champignon، يمكن الصوص ديال الصوجه، ما عرفتش. هنايا كتاخدي 10 كيعطوك وحده فابور ب23 درهم. المهم هنايا عاوتاني كيعطيوك هذا، شنو هذا؟ الشامبينيون، ثلاثة كتاخدي وحده فابور. هنايا عاوتاني في الطون كتاخدي جوج كتشري جوج فيها وحده فابور ب21 درهم. ال maïs جوج وحده فابور 23 درهم. هنايا حتى هادي، شنو هادي هنا؟ هادي عاوتاني maïs، ثلاثة وحدة فابور، حتى هي مارك اخرى ديال مرجان، ثلاثة وحدة فابور. في الطون نقول هنا 30 درهم، يعني ربعة ب30 درهم. هنا كسكسو داري لا les pâtes، جوج وحدة فابور. هنايا عاوتاني هنا في واحد هذاك كسكسو، كسكسو داري، ثلاثة ديال الباكيات ديال نص كيلو ب 19 درهم. ثلاثة الباكيات ديال نص كيلو، ماشي كيلو، هادي نص كيلو، جوج وحدة فابور. يعني ثمن شوية ناقص بالنسبة اللي بغات تقضى بال gros بحال هكا، كيكون شوية كيعاون، كتقضاي وكتخلي عندك بحال حاجة اللي ما كتخسرش، كتخليها عندك كتبقى لك ملي كيكونوا فيها عروض كما هادو. هادي شنو هادي؟ 600 غرام. هادي يمكن هذا يمكن ديك الملحة ديال الهيمالايا، كاين واحد الملح غالي بزاف، يمكن حتى الهيمالايا، ما عرفتش. المهم والله ما عرفت هادي شنو هي. هنايا اندومي، ستة الباكيات ب 13 درهم و50، يعني خمسة وحده فابور، كطيح لك وحده فابور. هذا الروز البسماتي، الروز بسماتي داير 35 درهم، 700 ريال الكيلو الروز البسماتي. هذا الروز الكامل داير 23 درهم فاصلة 50، يعني 470 ريال. هذه توابل الدجاج، فيها داك ال sachet ديال توابل الدجاج ب 11 درهم و50، 230 ريال. هنايا كاينه جوج باكية ديال سباغيتي داري ب25 درهم والثالثة فابور، يعني وكل وحده فيها نص كيلو، يعني كتشري جوج يعطيك وحده فابور ب25 درهم، كتعطيك كيلو ونص ديال سباغيتي داري. هنايا العدس، العدس ديال la marque فايز، العدس صراحة غلات، ما عرفتش علاش، يعني راه واصله. ل 27 17 درهم، يعني 340 ريال الكيلو العدس. هنايا كسكسو ديال التريه، جوج كتاخدي جوج كيعطيوك وحده فابور، الثمن 26 درهم. هذا كسكسو ديال التريه كل باكية فيها كيلو. وهنايا حتى هي سباغيتي، هذه la marque اخرى حتى هي نفس الشيء، 25 درهم كتعطيك كيلو ونص، وكتشري جوج وكيعطيك وحده فابور. ندوزو هنايا كاين ال force، نشوفو هنايا دايرين شي عرض. كتاخدي 5 كيلو ديال ال force، لا كتاخدي 10 كيلو ديال ال force وكيعطوك معاها 3 كيلو فابور. كتشري 10 كيلو ب 56 درهم ومعها 3 كيلو فابور ديال ال force. عاوتاني حتى هنايا داروه في الفينو، هنا عاوتاني كتشري 10 كيلو ديال الفينو ب 98 درهم وكيعطوك معاه 3 كيلو ديال الفينو فابور. هذا هو العرض دايرين. هنايا عاوتاني نفس الشيء، هذا الدقيق ديال النواره زوين صراحة، الدقيق ميمونة كتاخدي 10 كيلو 10 كيلو كتاخديه ب 57 درهم وكيعطوك معاه 3 كيلو فابور. هذه مزيانه بالنسبة للبنات اللي كيعجنوا في الدار ولا كيديروا الشهيوات وداكشي، يعني كتاخدي 3 كيلو فابور راه مزيانه. هنايا عاوتاني 3 كيلو، ماشي 3 كيلو، هنايا قال لك هنايا كتاخدي 2 كيلو، جوج باكيات ديال 5 كيلو ب 96 درهم وكيعطيوك 5 كيلو ديال الدقيق الكامل. كتشري 10 كيلو ديال الفينو كيعطيوك معاه 5 كيلو ديال الدقيق الكامل، يعني هادشي كله في ال total ديالو كتشريه ب 96 درهم. هنايا جوج باكيات ديال القهوة la marque سميتها مولو لافازا كريمة، المهم هادشي يمكن هادي بنت لي يمكن ديال اسبانيا. المهم جوج باكيات ديال رابعه ب 60 درهم، جوج باكيات ديال رابعه ب 60 درهم. هنايا 3 الباكيات، يعني كتشري جوج والثالثة كيعطيوها لك قال لك un prix spécial اللي كيكون ناقصين فيها. 3 ديال Carte Noire زوينة بزاف، خصوصا الشكلاط ديالها كتجي زوينة، الاغلبية يكون ضيقه ديك الشكلاط تاع 10 ريال كتجي 100% تقريبا الكاكاو فيها نسبه الكاكاو كبيرة بزاف. يعني هنايا 3 الباكيات كل وحده فيها 200 غرام ب 100 درهم. هنايا هذه دايرين فيها حتى هي واحد l'offre، كتشري هذه سريعة الذوبان، كتشري هذه الكبيرة فيها 190 غرام كتشريها ب 63 درهم كيعطيوك معاها 45 غرام فابور. الكبيرة كتشريها والصغيرة كيعطيوها لك فابور. هنا عاوتاني كاين عرض في اتاي سلطان، جوج باكيات كتشريهم ب 38 درهم وكيعطيوك وحده فابور، كل باكية فيها 200 غرام. هذا اتاي الديوان دير كيما التحميس، انا حسبني التحميس جاي تقريبا بحالو في l'emballage. هذا سميتو ديوان، هاد اتاي انا صراحة ما عمري جربته، اول مرة كنشوفو. كتشري جوج باكيات ديال 200 غرام كتشريهم ب 40 درهم وكيعطيوك معاها وحده فابور، صراحة زوينة. وحده صغيرة ديال 100 غرام كيعطيوها لك فابور. الصراحة كنشريو déjà اتاي ب 20 درهم، القليلة كتجي ب 20 درهم زائد كيعطيوك وحده صغيرة فابور، يعني عرض زوين هذا اللي بغات تستافد منه. هنايا عاوتاني عندنا هذه les capsules ديال القهوة، 30 كابسولة كتشريها ب 100 درهم وكيعطيوك معاها 10 فابور، لا يعني في ال total كتشري 20 وكيعطوك معاها فابور وحده فابور، يعني في ال total 30 كابسولة ب 100 درهم. هنايا عاوتاني اتاي البلار، كتشري جوج ديال الباكيات ديال 200 غرام ب 32 درهم فاصلة 50 اللي هي 650 ريال، وكيعطيوك معاها وحده صغيرة ديال 100 غرام فابور. هنايا كتشري 3 ديال الباكيات ديال القهوة ديال الرابعة 250 غرام كيعطوك معاها وحده فابور، يعني في ال total كاين 4 الباكيات اللي هي كيلو ديال القهوة 120 درهم. هذا ال corn flakes رقائق ديال الفطور، هذه باكية ب 35 درهم. قال لك ملي كتشري هذه كيعطيكم معاها هذه رابعه فابور، كتشري الكبيرة فيها 400 غرام كيعطيكم معاها الصغيرة فيها 200 فيها رابعه ب 700 ريال، يعني بجوج بيهم ب 700. هنايا نيسكويك كتشري الباكيه الكبيرة ديال 310 غرام ب 37 درهم فاصلة 95 اللي هي 38 درهم. كيعطيوك sachet céréales، هاد ال sachet ديال les céréales كيعطيوك ال sachet ديالو فيه 150 غرام كيعطيو لك فابور. هنايا هادو ال confiture ثلاثة بهم ب20 درهم، كل وحده فيها 280 غرام. صراحة هذه زوينه. لا، هذه à partir de 20 درهم، ماشي هادو ثلاثه. يعني قال لك à partir de 20 درهم، يعني من 20 درهم وطلع. هذه شكلاط ديال الدهن لوكا، هذه الكبيرة ديال 900 غرام ب 25 درهم، 500 درهم. اصلا ما عرفتش انا بشحال كتشريوها هذه. المهم الكبيرة ديالها 500 ريال، اللي بالنسبة لك كيعجبها تاخذ الشكلاط. هذا بيمو البسكوي ديال نص كيلو، باكية فيها نص كيلو، 500 غرام، ب 17 درهم. هذا عاوتاني هذا ال gaufrette داير 8 دراهم فاصل 20 ريال، يعني 164 ريال، فيها 45 غرام. كتاخدي خمسة ديال الباكيات ديال les gaufrettes. هنايا عاوتاني عندنا الكوكيز ديال كينغ، خمسة ديال les biscuits ديال كينغ، كل واحد فيه 50 غرام ب 8 درهم فاصلة 20، اللي هي 164 ريال. وهنايا هذا الجينواز حتى هي فيها خمسة، كل وحده جينواز ديال بي، اللي la marque ديال بي صراحة زوينة بزاف. كل وحده فيها خمسة ديال les génoises، كل وحده فيها 36 غرام، حتى هي 164 ريال. هذا بيمو ديال سنيكرز، كاينين خمسة ديال les barres ديال بيمو ديال سنيكرز ب 27 درهم. كاين ربعة، وحده فابور، يعني ربعة كتشريهم وحده فابور، يعني في total خمسة. هنايا الميلكا حتى هو البيمو ديال ميلكا، كاينين 12، 10 كتشريهم ب 27 درهم وجوج كيعطيوهم فابور، يعني في total 12 barres ديال الشوكولا ميلكا، كل وحده فيها 20 غرام. هنايا عاوتاني tablettes de chocolat، هنايا ثلاثة ديال les tablettes، كتشري جوج ب 21 درهم وكيعطيوك وحده فابور. هنايا بالنسبة اللي كيعجبوهم les bonbons، كاينين جوج sachets ديال les bonbons، كل وحده فيها 90 غرام، وحده كتشريها الثانية كينقصوا لك فيها نص ديال الثمن، فيها ناقص 50%، يعني بجوج بهم كتاخذوهم ب 19 درهم. هنايا جينواز، 10 ديال les génoises، 9 كتشريهم وحده كيعطيوها لكم فابور، في ال total كتخلصي 46 درهم، 920 ريال، وفيها في ال total 10 ديال les génoises. هذا تشيبس ديال برينجلز، هادي ب10 دراهم، البواطه هادي ب10 دراهم، فيها 40 غرام. هنايا تاهي شيبس، كتاخدي جوج كتاخدي وحده والثانية فيها تخفيض ديال ناقص 50%، يعني كتشري وحده والثانية بنص الثمن. بجوج بيهم كتاخديهم ب 16 درهم فاصلة 50، كل وحده فيها 85 غرام. هذا التشيبس ديال ليز حتى هو فيها الاولى كتشريها ب 12 درهم فاصلة 95 وكيعطيوك الثانية فابور، ديال 43 غرام كيعطيوها لك فابور، كتشري كبيرة ويعطيوك الصغيرة فابور. تشيبس ديال تشيتوس سناك، لا هذا snack salé، يعني داك المملحات، كتاخدي الاولى الكبيرة اللي فيها 130 غرام كتاخديها ب 13 درهم فاصلة 50 وكيعطيوك الصغيرة ديالها 32 غرام كيعطيوها لك فابور. هنايا عاوتاني 3 paquets de biscuits salés، هادي كاينين ثلاثه، كتشري جوج والثالثة كيعطيوها لك فابور، فيهم 70 غرام، كتشريهم يعني ثلاثة كيطيحوا لك ب 20 درهم. شوفوا هنايا شنو كاين. هذا الاشهار ديال هذه شي ماركة جديدة ديال الماء فيتاليا، صراحة ما عمري شفتها. هذه الماء فيه الماء، قال لك فيه المغنيسيوم زائد المعادن زائد يعني الماء فيها المغنيسيوم والمعادن، goût léger، يعني قال لك المذاق ديالو خفيف بزاف. هنايا كاين عندنا العصائر، هنايا العصير فيه يطرو ب7 دراهم، يعني هذا la marque ديال جوبير، يطرو ديال العصير ب7 دراهم. هنايا فالونسيا، هادو جوج ديال العصير ديال فالونسيا، يعني جوج يطرو ب 19 درهم فاصلة 50. هنايا عندنا ستة ديال القراعي ديال الماء ديال سيدي علي، كل قرعه فيها ايطرو ونص، ستة ديال القراعي ب25.95 اللي هي 26 درهم، يعني كتاخدي ستة ديال القراعي د الماء كل وحده فيها 6.5 كتاخديهم ب26 درهم. هنايا العصير ديال كاب، هذا كابي داير كيما بالبي هذاك. هنايا خمسة. كتاخدي 5، يعني 10 درهم كيدير لترو، كتاخدي 5 كيعطيوك وحده فابور. ملي كتاخدي 5 هاد القرعة كيعطيوك 6 فابور، وكل قرعه ب10 دراهم. هنايا 4 ديال القراعي ديال جيتوس، كل وحده فيها لترو، كيطيحوا لك ب 30 درهم فاصلة 50، يعني 610 ريال. هنايا المونادا ديال ايس ديال لترو، كاينين 4 القراعي ديال المونادا كيطيحوا لك ب 19 درهم. هنايا 8 ديال les bouteilles ديال كوكاكولا، كل وحده فيها يطرو، كتاخدي 7 وكيعطيوك وحده فابور، يعني كتاخدي 8 ديال les bouteilles 48 درهم. هنايا بالنسبة اللي كيشربوا المشروبات ديال الطاقه، كاينه كتاخدي الاولى بثمنها والثانية كيخليوها لك بنص الثمن، يعني بجوج بيهم كل وحده فيها 500 مليلتر هي نص يطرو، كتاخديهم ب 32 درهم. هنايا عندنا مشروبات، 8 ديال les boissons فيتا كيدز، يمكن ديال الاطفال، اي 5 ديال الاطفال هادي، كتاخدي 6 وكيعطيوك 2 فابور، يعني في ال total 8 ديال les boissons ب 10 دراهم. هادو داك الصغارين فيهم 20 سنتي، 11 درهم فيهم. هذه الصراحة زوينة اللي عند الدراري الصغار، يعني 8 ديال هاد العصائر ب 11 درهم. هنايا عاوتاني الماء يعني ديال باهيه، كل قرعه فيها ايتر ونص، كتاخدي 4 كيعطيك 2 فابور، يعني كيكونوا 6 ديال les bouteilles ديال كل قرعه فيها ايتر ونص ب 18 درهم. هنايا القرعة ديال 5 يترو ديال سيال، كتاخدي 2 قراعي كيطيحوا لك ب 19 درهم، يعني شيطرو ديال الماء ب 19 درهم. باهيه 5 يترو ب 9 دراهم، صراحة زوينه. هنايا كاينين 9، كتشري 9 قراعي صغار ديال الماء ب 17 درهم و50 وكيعطيوك 3 فابور، يعني ملي كتشري 9 كيعطيوك 3 فابور، يعني 12 قرعه صغيرة ديال الماء ب 17 درهم و50. هنايا الماء المعدني ديال 2 قرعه فيها 2 لتر ب 5 دراهم، la marque ديال عين سايس. هنايا دايرين شي tombola، grande tombola، une belle voiture. قال لك شارك في القرعة الكبرى للفوز بسيارة رائعة، ها هي، زائد تلفاز 55 pouces وجهاز بلاي ستيشن 5 عند شراء 180 درهم من منتوجاتنا. يعني هذه المنتوجات ديال اومو والمنتوجات ديال سينيال، لوكس، كلير، ريكسونا. المهم هاد المنتوجات هادو الا شريتي 180 درهم من هاد المنتوجات هادي كتشاركي في القرعة ديال الطوموبيل وتلفاز فيه تلفاز ديال 55 pouces وجهاز بلاي ستيشن. هذه فرصة اللي بغات تشارك يعني وكتقدم المرجان تشارك، علاش لا؟ ما تعرفيش يعني تجي فيك القرعه، ولكن تشري من هادو. وصراحة هادو غير اومو، الا شريتي غير liquide ديال la machine ولا شي حاجة ومعاه شي حاجة اخرى غادي تكوني صافي شاركتي في شريتي يعني من عندهم 180 درهم. وليوكس، كلير، سينيال. المهم اللي بغات تشارك في الطومبوله ديال السيارة عليها تشري 180 درهم من هاد المنتوجات اللي راهم دايرين لكم هنايا. ونكملوا هنايا les produits ديال الماكينه. هنايا عندنا اريال ديال 4.5 كيلو، جوج ديال يعني جوج هنايا يعني 4.5 كيلو ب155 درهم. دايرين لكم هنايا وفر تقريبا 460 ريال ديال التوفير فاش كتاخدي هنايا في هذا العرض هذا. هنايا سائل غسيل liquide ديال اومو ديال ماكينة اوتوماتيكيه ديال 4 يترو ب95 درهم. هنايا كاين تيد remise immédiate à la caisse ناقص 25 درهم. هنايا كيدير لك هنايا ال remise ديال ناقص 25 درهم. 15 capsules، هذا les capsules ديال la marque ديال تيد فيها 15 ب 65 درهم. بالنسبة اللي كتستعمل كابسول هذه راه فيها قال لك 15 كابسول ب 65 درهم. هنايا هذا الملين ديال الماء ديال الغسيل، كتشري الاولى والثانية فيها تخفيض ديال ناقص 60%، يعني بجوج بيهم ب39 درهم، جوج قراعي كل قرعه فيها يطرو. هنايا Magix Duo، هذا ديال اللي كتصبن باليد. كتشري التيد paquet، مازال فينا الطبيعة ديال التيد واخا راه على marque واحدة اخرى. كتشري paquet ديال Magix ديال كيلو، وكيعطيوك معاها الجافيل يطرو تا هو ديال Maxxis 18 درهم فاصلة 98، 95 هي، المهم 19 درهم. هنايا القرعة ديال جافيل ديال 2.5 لتر ب10 دراهم، la marque ديال Exit. هنايا فاش كتشري البواطه الكبيرة ديال المعجون ديال الغسيل الماعن هذا، كتشري ال paquet la boîte الكبيرة ديال 2 كيلو، كيعطيوك معاها الصغيرة ديال نص كيلو فابور، بجوج بيهم 500 ريال. هنايا كتشري جوج ديال les pâtes، كل وحده فيها 900 غرام، كتشريهم بجوج كيعطيوك معاها la poudre، يعني الماء ديال la poudre، ال sachet ديال la poudre ديال مسحوق الغسيل ديال 180 غرام، كيعطيوها لك فابور. هادشي كامل ب 29 درهم. هنايا جوج قراعي ديال سائل تنظيف ديال اريال، كل وحده فيها 2.5 لتر، يعني 2.5، 2.5، بجوج بيهم كيتقاموا ب 125 درهم، 2500 ريال. هنايا تا هو liquide ديال، ماشي liquide، هذا la poudre كتشريها ديال 5.5 كيلوغرام، هادي فيها 5.5 la poudre ديال الماشينه، كتشريها وكيعطيوكم معاها الملين. المهم هادشي بجوج 110 دراهم. هنايا جوج ديال liquide ديال الماعن، كل واحد فيه 750 مليلتر، بجوج بيهم كيتقاموا ب 18 درهم. هنايا هذا سائل ديال تنظيف الاواني ديال ميو، ثلاثة د القراعي كل وحده فيها 750 مليلتر ب 26 درهم. هنايا 50 طابليت ديال الاخر ديال الماكينة ديال الماعن، كبسولات ديال الغسيل ديال الماكينة ديال الماعن، كطيح لك ب 96 درهم، فيها 50 طابليت. هنايا duo pack عاطين لك جوج ديال Sanicroix، la marque ديال سانكو، بجوج بيهم كتشريهم ب21 درهم، كل وحده فيها يترو فاصلة 25. هنا عاوتاني ثلاثة ديال Sanicroix، كل واحد فيه يترو، كتاخديهم ب30 درهم، يعني كطيح لك كل واحد ب10 دراهم. هنايا المعطر الجو، جوج ديال المعطرات الجو ديال 400 مليلتر، كتقام اللي كطيح لك ب20 درهم. هذا film alimentaire زائد papier aluminium. هنايا ملي كتشريهم بجوج، كاين film alimentaire اللي هو ستيلو، ماشي السلوفان، film alimentaire هذاك الورق ديال الطهي ديال 30 متر، وال papier aluminium بجوج بيهم ب31 درهم. هنايا عندنا les sacs de congélation ديال الميكات ديال الثلاجة، كاينين 25 sachet ديال ميكا فيها 30 على 40 سنتيمتر، كيطيحوا لك ب47 درهم. هنايا 10 ديال les sacs offerts، يعني 40 sac في ال total، كتشري 40، لا كتشري 40 sac ديال la poubelle حاشاكم، كتشريو 10، كتشريو 40 وكيعطوك 10 فابور، يعني في ال total 50 sachets ديال البلاستيك ب60 درهم، ب600 ريال هي 30 درهم. هذه الباكيه اللي فيها 40 sac ب20 درهم، اللي كيهزو 30 لتر. هنايا 30 sachets ديال ال papier، 3 ديال هاد الباكيات، كل باكية فيها 550 sachets ديال la marque دالح، بثلاثة بيهم الباكيات كيطيحوا لكم ب26 درهم. هنايا les lingettes، ثلاثة الباكيات ديال les lingettes، جوج كتشريوهم وحده كيعطوها لكم فابور. كل باكية فيها 60 lingettes، يعني في ال total ثلاثة الباكيات كتجيكم 20 درهم. هذا الورق النشاف 35 درهم. هذه كما كتشوفوا راه كبيرة بزاف، ب35 درهم، كتوفروا 10 دراهم. باكية les couches نمره 3 moule fixe. ملي كتشري باكية هذه الكبيرة كيعطيكم معاها جوج ديال les paquets ديال lingettes فابور. هادشي كله ب 88 درهم. باكية ديال les couches فيها 68 بياسه، النمره 3، ومعاها جوج ديال les lingettes فابور ب 88 درهم. هنايا 32 rouleaux de papier toilette، باكية فيها 32 كتقام لكم ب 44 درهم. هنايا عاوتاني فاش كتشري الباكيه هذه نمره 4 فيها 64 حبه ديال la marque دالع، كيعطيو لكم حتى هما جوج ديال الباكيات les lingettes فابور. هادشي كله ب 87 درهم. هذه la marque ديال بومبيرس نمره 4، باكية فيها 52 حبه كتقام لكم ب 150 درهم. هنايا ما عاطين معاه حتى حاجة. نشوف شنو داير لكم هنايا. المهم كاين لكم باكية كدير 150 درهم فيها 52 حبه. هنايا الشامبوان ديال دوف، ملي كتشري après-shampoing اللي هو Démêleur، قرعه فيها 400 مليلتر ب 42 درهم، كيعطيو لكم معاها الشامبوان حتى هو 400 مليلتر فابور، يعني بجوج بهم كتاخذوهم ب 42 درهم. هنايا la marque ديال كادوم، اش كتشري القرعة الكبيرة اللي فيها 650 مليلتر ديال كادوم كتشريها ب 30 درهم، كيعطيوكم معاها شامبوان صغير فيه 190 مليلتر فابور، يعني بجوج بهم كيتقاموا لكم 30 درهم. هنايا la marque ديال هاد اند شولدرز، كتاخدي الكبيرة ب 600 ديال 600 مليلتر كتاخديها ب 56 درهم، وكيعطيوك معاها الصغيرة ديال 200 مليلتر فابور. هذه la marque ديال Herbal Essentiel، لا Herbal Essences، عاوتاني كتشري الشامبوان و après-shampoing ديالو بجوج بيهم فيهم 400 مليلتر، كتاخدوهم بجوج ب 55 درهم. هنايا عاوتاني هادو الشامبوان، هذا ال shampoing sec، هذا بالنسبة لي يعني لي سميتو shampoing sec à partir de 62 درهم، كتاخدي وحده كيعطيوك وحده فابور. ودي صباغه ديال الشعر la marque ديال كوليستون كتاخدوها ب 30 درهم. هنايا les déodorants، جوج ديال les déodorants stick، la marque ديال سين اند زين، ما عرفتش la marque هذه الصراحه. المهم كتاخدو جوج ديال les déodorants ب 26 درهم، صراحة عرض زوين. اللي بغات تستافد من هذا العرض راه كيعطيو جوج بستة، كتاخدي جوج وحده فابور، يعني كتاخدي جوج ب 26 درهم. هنايا ال gel douche ديال طاهيتي، حتى هما جوج ديال les gels douche، كل واحد فيه 250 مليلتر، بجوج بيهم كيتقاموا لكم ب 37 درهم. هذا déodorant ديال دوف ديال 200 مليلتر ب 30 درهم. هذا تا هو gel douche ديال Le Petit Marseillais، ثلاثة ديال les gels douche كل واحد فيه 600، لا ماشي ثلاثة، واحد غير داروا لكم نكهات اللي كاينين، يعني كل واحد ب 33 درهم فيه 650 مليلتر. هنايا الصابون liquide ديال اليدين ب 15 درهم فيه 700، فيه 470 مليلتر. هنايا الصابون solide، هذا الصابون la marque ديغو داير 18، كتشري ثلاثة كيعطيك وحدة فابور، يعني ربعة ديال الصابون 19 درهم. هنايا ديتول ستة les savons، كل وحدة فيها 70 غرام، ستة les savons ب28 درهم. هذا bain de bouche فيه نص يطرو ب29 درهم، la marque ديال كولغيت. هنايا عاوتاني داير الاشارة هنايا ديال ستيغين bain de bouche. هنايا شنو دايرين؟ هذا الحليب ديال الترطيب يعني ديال الجسم، كتاخدي جوج فيهم كل واحد فيه 200 مليلتر، جوج بيهم ب70 درهم. هنايا هذا اللي كنحتاجو في المانيكير ديال الضفار، فيها المقص، فيها مبرد، فيها مقص الضفار. المهم هذه فيها هذا واش porte-clés واقيلا ولا sachet ديالها، بجوج بهادشي كله ديال المانيكير ب26 درهم. هنايا dentifrice، جوج ديال Oral-B، كل واحد فيه 75 مليلتر، جوج بيهم كتاخدوهم ب70 درهم. هذا ال coton disque، جوج باكيات، وحده كتشريوها والثانية فيها ال remise ديال ناقص 50%، كل وحده فيها 80 disque، جوج بيهم ب20 درهم. هادو باكيات ديال les couches ديال les adultes، paquet de 50 lingettes offert، يعني كتشريو الباكيه ديال les couches ديال الكبار كيعطيو لكم معاها باكية ديال les lingettes فيها 50 lingettes، يعني باكية les couches و les lingettes بجوج بيهم ب57 درهم. هنايا dentifrice ديال Colgate Optic White، واحد كتاخدوه والثاني واحد كبير كتاخدوه ديال 75 مليلتر، وكيعطيكم الصغير ديال 50 مليلتر فابور، يعني بجوج بيهم ب50 درهم. هذا rasoir ديال Bic زائد 4 ديال les recharges ديالو ب52 درهم في ال total، يعني كاين rasoir وربعة ديال les recharges، يعني تقريبا 5 ب52 درهم. هذه باكية فيها 12 rasoir jetable ديال Gillette Blue 3، تسعود كتشريهم وثلاثة كيعطيوهم لكم فابور ب81 درهم. هادي la brosse ديال les dents électrique كتشارجا 200 درهم ديال marque ديال Oral-B. هنايا Signal، dentifrice ديال Signal، كل واحد فيه 75 مليلتر، كتشري جوج كيعطيك واحد فابور 30 درهم، وزائد كيعطيوكم معاها brosse à dents offerte، يعني كي ثلاثة ديال les dentifrices زائد شيتا ديال السنان، هادشي كله la marque ديال Signal ب 30 درهم. هنايا ثلاثة ديال les paquets ديال ثلاثة الباكيه ديال الفوط الصحيه، كتشري جوج وحده كيعطيوها لك فابور، la marque ديال نانا، ثلاثة الباكيات ب 26 درهم. نفس الشيء ب la marque ديال 100 حتى هي، كتشري جوج ديال les paquets والثالثة كيعطيوها لكم ناقص 50%، وكيعطيكم sac ديال sous-vêtements، sac ديال les sous-vêtements فابور، هادشي كله ب 28 درهم. هادو les protège، كاينين جوج باكيات ديال كتشري وحده والثانية كيعطيوها لك فابور، كل باكية فيها 20 protège ب 29 درهم قل 10 ريال، يعني 28 درهم فاصلة 50. هادي la marque ديال Always، فيها باكية كتاخدوها ب 19 درهم، ديما فيها زعما فيها غير remise ديال واحد 2 دراهم ولا 3 دراهم. هنايا عندنا الباكيه ديال ال fromage la marque Cœur de Lait، 64 فرماجه ب48 درهم. هنايا La Vache qui rit، الباكيه ديال 64 حبه ب60 درهم، ب60 درهم. حتى هي فيها الطومبوله، فيها الطومبوله واحد دايرين فيها 41 machines à café، كيتربحوا فيها الماكينة ديال القهوة ملي كتشري 50 درهم ديال les produits ديال La Vache qui rit، يعني الا شريتي منها 50 درهم كتشاركي في القرعة ديال باش تربحي الماكينة ديال القهوه. هذه la marque La Hollandaise، حتى هي 64 حبه ب50 درهم. La marque ديال Or Blanc، 64 فرماجه ب62 درهم. كيري 26 قطعه ب52 درهم. هادي la marque Fondue، 36 قطعه ب45 درهم. هذا الجبن، ثلاثة ديال البواطة ديال الجبن، كل وحدة فيها 160 غرام ب23 درهم. La marque جبال. هذا الفرماج الاحمر ايدام، la marque ديال ايدام. هذه فيها وقيله كيلو، هذه غالبا يكون فيها كيلو، ما دايرينش هنايا الوزن، ب 90 درهم. هنايا الفرماج ديال الساندويتش، جوج باكيات ديال الفرماج la marque خيرات، جوج باكيات ب40 درهم. هنايا جبلي فيها جوج بواطه ديال جبلي، كل وحده فيها 190 غرام، جوج بيهم ب23 درهم. هذه la marque ديال فيلادلفيا fromage à tartiner nature، هذه فيها 180 غرام ب26 درهم. هنايا les tranches ديال الفرماج فيها 100 غرام 280 ريال اللي هي 14 درهم. هنايا la mascarpone la marque زانيتي ب30 درهم، فيها رابعه. هنايا عندنا ياغورت يعني الزبادي للشرب كما كيقولوا له، la marque ديال الشرقي، كل القرعة فيها 900 مليلتر ب27 درهم، قل 10 ريال. هذا كل واحد فيه 320 غرام، la marque جوده ب4 دراهم فاصلة 50، هي 90 ريال. هنايا 12 flan ديال دانيت، 12 flan ديال دانيت ب24 درهم، سواء بغيتو ديال الكراميل ولا الشوكولا ب24 درهم. هذا dessert، يعني dessert اللي كيطيح ب6 دراهم، كل وحده فيها 200 غرام. الفرماج موتزاريلا la marque Or Blanc، كل 100 غرام ديال الفرماج ب9 دراهم فاصلة 50. هنايا الفرماج ديال ايدام كل 100 غرام ب9 دراهم فاصلة 89، المهم 10 دراهم ل100 غرام. هذا الجبن ما عرفتش انا سميت الجبن هذا، المهم حتى هو 100 غرام كطيح لك ب 14 درهم فاصلة 50. هذا الجبن ديال كرون حتى هو 100 غرام ب 12 درهم فاصلة 90 اللي هي 13 درهم ل 100 غرام. هذا الفرماج ديال توم اند جيري كنشوفوه كتفكر توم اند جيري. ندوزو la dinde، la dinde fumée، هذا بنكهة الفلفل الأسود ب7 دراهم فاصلة 95 اللي هي 8 دراهم ل100 غرام. هنايا غودا nature حتى هو فروماج 100 غرام ب13 درهم. هنايا 3 ديال الباكيات ديال tranches ديال la dinde، كل وحده فيها 80 غرام، كتشري جوج كيعطيك وحده فابور، يعني 3 بيهم ب20 درهم. هنايا جوج باكيات ديال la cuisse ديال يعني من الفخذ dinde، يعني من جهة الفخذ، كتاخذوهم بجوج كل وحده فيها 80 غرام، كتاخذوهم ب 16 درهم. هنا دايرين اشهار ديال دانون، ونشوفوا المنتجات ديال دانون. هنايا عندنا دانون بيرلي، ماشي دانون بيرلي مازال فينا الطبيعة هادي، جوده la marque بيرلي، كتاخدو شحال هنايا 8 كيطيحوا لكم كل وحده فيها 85 غرام ب20 درهم. هنايا حتى هو 80 بواطه كيطيحوا لكم ب15 درهم. la marque ديال الشرقي، هذه جنان. هذه la marque ديال طوندور حتى هي الجودة 15 درهم فاصلة 95، المهم هي هذيك 16 درهم، 8 ديال 8 ديال الباكيات، 8 ديال les tasses. يعني هنايا حتى هو 8 ديال ال yaourt، la marque ديال دانون. 16 درهم فاصلة 95، هي 17 درهم. هنايا la marque ديال الجبال حتى هي 8 ب15 درهم فاصلة 50. هنايا الشرقي هذا دايرين فيه 6، كتاخدي 6 وجوج كيعطيو لكم فابور، يعني 8 ديال les tasses ب15 درهم. هنايا ياغورت velouté، la marque ديال دانون، حتى هما ب15 درهم فاصلة 95، هي 16 درهم. هذا دانون جديد، هذا ما كيدير واحد كيدير 9 دراهم. هذا ديال الشرب حتى هو la marque ديال الشرقي، 8 ب21 درهم. هنايا رايبي جميلة، 8 ب17 درهم. هذا زبادي واحد فيه 500 غرام ب19 درهم، ماشي واحد فيه 100، يمكن واحد فيه 900 غرام، ما عرفتش صراحة، ما شفتوش انا، ب20 درهم. هنايا عندنا 6 ديال الزبادي للشرب، 6 la marque ديال الجبال ب16 درهم. هنايا حتى هي 8 ب21 درهم فاصلة 95، هي 22 درهم. هذه فيها 170 غرام لكل زبادي، كتقتصدي قال لك وفر 6 دراهم. هذه la marque ما عرفتهاش هاد la marque هادي. هذا عاوتاني زبادي للشرب حتى هو 6، كل وحده فيها 100 غرام، 280 ريال. هنايا ندوزو لهنايا la margarine. عندنا هنايا 3 ديال الباكيات ديال المارغرين، كل وحده فيها 200 غرام، la marque ديال فاميليا، 3 الباكيات ب19 درهم. la marque ديال فيتال، 3 الباكيات كل وحده فيها 225 غرام ب22 درهم. مارغرين اوميغا هالتا، وحده ديال نص كيلو فيها نص كيلو ب19 درهم فاصلة 50. هادي عاوتاني فيها وحده فيها 180 غرام ب15 درهم، فيها 52% de matières grasses، يعني ندوهم. هذه كريمة الطبخ la marque ديال هالطا، فيها 200 مليلتر ب9 دراهم. هذه قشدة حتى هي القشدة الطرية ديال الطبخ، فيها 500 مليلتر اللي هي نص لترو ب18 درهم. حتى هذه عاوتاني كريمة ديال الطبخ نص لترو ديال كدير 30 درهم، la marque ديال بريزيدون. هنايا 6 ديال les briques ديال الحليب معقم، la marque ديال سليم، كل وحده فيها نص لترو ب32 درهم. هذه الزبدة ديال la marque سونترال، كيلوغرام 82 درهم فاصلة 95، هي 83 درهم، 1660 ريال الكيلو. هنايا 6 ديال les briques ديال الحليب المعقم la marque جوده، كل وحده فيها يترو ب57 درهم. هنايا يترو ديال الحليب المعقم la marque جوده ب10 دراهم فاصلة 50. هذا الحليب ديال الصوجا يترو ب23.50 اللي هي 470 ريال لترو. هذا حليب ديال الصوجا و à partir على حسب، يعني من كيبدا من 470 ريال الفوق. هنايا 6 ديال les briques ديال الحليب la marque ديال غاني ديال الدراري الصغار، كل وحده فيها 200 مليلتر ب21 درهم. هذا العصير ديال البرتقال la marque ديال جوده، فيها اطرو، لا ما كاملاش 900 غرام، يعني ما كاملش يطرو، ب9 دراهم. هذه البانكا، شرائح البانكا فيها 650 غرام ب23 درهم فاصلة 95، هي 24 درهم. هذه الكالامار فيها 350 غرام ب17 درهم، sachet فيه 350 غرام 17 درهم. هذه الكوكتيل ديال فواكه البحر، يعني خليط ديال فواكه البحر، sachet فيه 350 غرام ب16 درهم. هذا ال frites congelées، كيلو ديال ال frites ب 29 درهم. هذه ثلاثة الباكيات ديال ال saumon fumé، كل باكية فيها 50 غرام ب 88 درهم. يعني الوحدة كدير 29.30 الوحده. هذه 12 bâtonnets، هذا surimi 200 غرام، كل 200 غرام ب 19 درهم. هنا المورتاديلا زائد saucisson piquant، يعني واحد كيعطيوه لك عادي وواحد piquant يعني حار، جوج بيهم فيهم 600 غرام، 600 غرام يعني جوج بيهم 30 درهم. هنايا عندنا لانشون la marque داندي 300 غرام زائد المورتاديلا بالاعشاب 380 غرام، بجوج بيهم ب 18 درهم. هذه les nuggets ديال الدجاج فيهم 300 غرام ب 30 درهم. Les glaces هنايا ب 13 درهم الواحد. 8 ديال les mini، هنايا باكية فيها 8 صغار ب 32 درهم. هذه la boîte ديال كيلو ب 17 درهم. هذه حتى هي la boîte ما دايرينش الوزن ديالها شحال فيها ب 75 درهم. هذه الصراحة ما عرفتش شحال فيها، يعني على حسب الثمن ديالها يمكن بواطه كبيرة. هنايا نجيو للفواكه، عندنا الاناناس كدير 19 درهم الحبة، l'avocat كدير 17 درهم الكيلو. صراحة رخيصة l'avocat في المرجان، اللي بغى ياخذ l'avocat راه ب 17 درهم الكيلوغرام. هنايا الكيوي تا هو رخيص 20 درهم الكيلو. هذا ال clémentine ب7 دراهم الكيلو. تفاح داير 10 دراهم الكيلو. الجزر 5 دراهم الكيلو، قل شي 2 ريال ولا المهم كلو 5 دراهم. هنايا العدس extra، داك الرقيق، العدس الرقيقة كدير 16 درهم فاصلة 80، المهم 17 درهم الكيلو العدس الممتاز. هنايا التمر المجهول 750 غرام ب 35 درهم، تقريبا كيلو وقل شي حاجة ب 35 درهم. هنايا الزعفران شعره غرام fois 3، يعني كتاخدي جوج ديال الغرام كيعطيك وحده فابور، في ال total 3 غرام ديال الزعفران ب 90 درهم. قال لك l'origine ديال تاليوين. الزبيب داير 6 دراهم 100 غرام. السفه الشعرية ديال السفه دايرة 12 درهم فاصلة 50 الغرام. الدشيشه دايرة 10 دراهم الكيلو. هنايا ندوزو للحوم. هنايا اللحوم هذه نقانق ديال الصوص، نقانق ديال العجل ب 80 درهم الكيلو. هذه قالي cordon bleu دايرة 70 درهم الكيلو. les nuggets دايرين 60 درهم الكيلو. ال filet ديال الدجاج الديك رومي، المهم الهبره ديال بيبي دايرة 56 درهم فاصلة 90، نقولوا 57 درهم الكيلو. رخيصة بزاف على الجزاره، احنا عند الجزار واصله ل 1500 كيبيعوها الكيلو، هذه راها ما وصلاش حتى 1200 ما وصلاش. هنايا الدجاج جوج ديال الكوكليات ب 42.90، نقولوا 43، جوج دجاجات صغار. هنايا الصوصيص ما عرفت باش معمرين، ما دايرينش باش معمرين، ب 55 درهم الكيلو. هذا الكروفيت 100 درهم الكيلو. هذا ال merlan داير 50 درهم الكيلو. هذا ال daurade، هذا واحد النوع ديال الحوت. المهم بين 400. هذا داير 100 درهم الكيلو حتى هو. هذا السمك السلمون، سمك السلمون داير 100 درهم حتى هو الكيلو. ندوزو هنايا la pâtisserie، الحلويات والمخبوزات. هذه كتاخدي 3 وحده فابور. هذه الدونات يعني 4 ب26 درهم، و la pièce كدير 6 درهم فاصلة 50 la pièce. هنايا عاوتاني pain au chocolat 9 كتاخديهم و3 كيعطيهم لكم فابور، total 32 درهم. هادو les tartelettes 5 كتشريهم و3 كيعطيوكم فابور، يعني في total 8 كتقام لكم ب40 درهم ديال فيهم ال dessert و la crème pâtissière. هنايا القراشل كتاخدي 9 وكيعطيو لكم 3 فابور ب10 درهم فاصلة 90. بصراحة زوينة هذه، 9 10 11 يعني 12 بياسه ب11 درهم. هنايا الخبز ديال التورتيلا ب multigrains، يعني دايرين فيهم بزاف ديال les graines ديال البذور، 6 فيها 8، فيها 8 صغار ب26 درهم. هادي ما عرفتها شنو هي، مملحات ولا ما عرفتها، الطاكيس ما عرفتهاش، 15 درهم الكيلو 90 غرام. هادي شنو هي؟ هادي البانيني، الخبز ديال البانيني 7 ب7 دراهم، كتاخدي 5 2 gratuit. هنايا جوج ديال les pains ديال الهامبرغر، نشوف واش دايرين فيه شي عرض. هادي ب9 دراهم، فيها 4 ماشي جوج، فيها 4 ب9 دراهم. هادي 4 ديال ال poulet زائد 4 ديال الدجاج محمر زائد روز زائد مناضة ب35 درهم. هنايا جوج ديال بيتزا au poulet، وحده ديال poulet وحده ديال thon، وحده كيعطوها لكم مارغريتا كيعطوها لكم فابور. 3 ديال بيتزا ب70 درهم. ساندويتش ديال thon زائد الدجاج زائد المناضه، هادشي كله ب25 درهم. جوج ساندويتشات، واحد thon وواحد poulet زائد boisson ب25 درهم. لا هنايا كتختاري بغيتي ساندويتش ديال ال thon ولا ديال poulet زائد مناضه 25 درهم، ماشي بجوج. المهم كتختاري انت واش الدجاج ولا ال thon. هنايا المعينات، هنايا عندنا طبيصلات. قالك هذا الاول ديال 4، هذا الاول رقم 1 ديال 1 دايرين فيه 24 سنتيمتر ب11 درهم. رقم 2 فيه 22 سنتيمتر ب11 درهم فاصلة 95، المهم 12 درهم. رقم 3 حتى هو هذا فيه 19 سنتيمتر حتى هو ب11 درهم فاصلة 95. هذه la gamme كتمشي ب3، كل تبصيل ب11 درهم فاصلة 95، المهم نقولوا 12 درهم. هنايا عاوتاني نفس الشيء، كل وحده كاين les plats، كاين les 3، كل تبصيل من هادو اللي كتشوفوا كيدير 9 درهم فاصلة 95 اللي هي 10 درهم. هنايا عاوتاني عندنا التباصل assiette à présentation 30 سنتيمتر، كاين عندنا ديال 50 سنت، هذا ديال التباصل ديال 30 سنتيمتر كيديروا 34 درهم. بالنسبة لي فيه 35 سنتيمتر كيدير 46 درهم، واللي فيه 40 سنتيمتر كيدير 66 درهم. هنايا عاوتاني داك رقم 1 اللي داير carré فيه 15.3 سنتيمتر داير 20 درهم. داك الزوج اللي جاي هكا طويل فيه 25 سنتيمتر داير 30 درهم. ال bol هذيك الزلافه رقم 3 دايرة فيها 11 درهم فاصلة 5 على 6 سنتيمتر دايرة 10 دراهم. المهم الماعن هادو صراحة تكتشفوهم، كاينين الاثمنه ديالهم صراحة زوينة، ماشي شي اثمنه غالية بزاف. هذه عاوتاني ديال التقديم ديال البيتزا. مدورة هكا كتقدموا فيها البيتزا، دايرة 16 درهم. هاد الطبسيل هذا اللي كيجي طويل، كيجي على شكل مستطيل، كيداير 30 درهم à partir، يعني من كاين صغار والكبار على حساب. هنا عاوتاني اناء المطبخ فيه 18 pièces، هذا service فيه 18 pièces، 18 بياسه، فيها الصغار والكبار ب2600. هادو ديال الفران فيهم جوج ديال les plats، واحد فيه 30 سنتيمتر، الصغير ديالو فيه 27 سنتيمتر، بجوج بيهم ب70 درهم. هادي ال pack ديال المعالق والفراشط والماس، باكية فيها 24 pièces ب200 درهم. هادي ديال المعالق الخشب وباش، المهم هادشي ديال الخشب دايرة 60 درهم. هادو ديال ما عرفتش انا المادة هادي، المهم هادي ديال la marque Tefal فيها 4 200 درهم. هادو الكيسان صراحة هادي ديال الماعن، هادي غادي غير نديرو عليهم، انا نوريكم نماذج وصافي حتى تمشيو تكتشفوهم. هادو ستة ديال les tasses expresso، كل واحد فيه 94 مليلتر، كيديروا 6 ب40 درهم. هادو الكيسان ديال العصير ب50 درهم فيهم 6. هذه حتى هي ديال العصير ب32 درهم فيها 6. هادو ثلاثة ديال les tasses ب20 درهم. هاد الشكل هذا داير 50 درهم فيها 6 ديال les glaces، صراحة زوينين، 6 ديال les glaces ب50 درهم. هاد الطويجنات هادو ديال الزاج كيجيو ب20 درهم الواحد، فيها 12 سنتيم. هاد البلاطو هذا اللي فيه 35 سنتيم على 24 داير 90 درهم، وشحال ما كيكون كبير كاين ما شحال كيتزاد الثمن. هنايا 60، 6 ديال les verres ديال الماء ب40 درهم، هذا الشكل هذا، والشكل هذا داير حتى هو 40 درهم، 6 6، يعني 40 درهم 6 الكيسان. هذه ديال les épices، هذه 10، فيها 10 ب100 درهم، صراحة زوينة هذه اللي كتحط فوق potager، 10 ديال les هادو القراعي ديال les épices ب100 درهم، 100 درهم. هادي bocal de rangement en verre avec couvercle، عندها الغطاء. هادي فيها كل وحده وثمنها، يعني ديال 850 مليلتر كدير 46 درهم، ديال لتر كدير 50 درهم، ديال 2.5، 2.2 كدير 66 درهم. هادو ديال الزيت، وحده، كل وحده فيهم فيها كتهز 300 مليلتر، بجوج بهم 60 درهم، يعني كيتقاموا لكم 30 درهم الوحده. هذا المقراش ديال 3 يترو inox 100 درهم. هذا عاوتاني هذا الشكل هذا وقيله ديال الكرانيت هذا، ما عرفتش انا حيت غالي، 220، 219 درهم كيدير، تا هو 3، كيهز 3 يترو، بصح غالي بزاف، ما عرفتش انا وقيله الكرانيت ولا ما عرفتش. هنايا المقالي، هنايا الكاسرونات، المقالي، هنايا ثلاثة service فيها ثلاثة المقالي ب2600. هذه وحدة دايرة 90 درهم فيها 28 سنتيمتر، la marque ما عرفتش marque، هادي غالية وقيله اللي فيها هاد طام طام غالية. هنايا عاوتاني جوج ديال جوج كيمشيو ب139 درهم. هنا ال service ديال الكاسرولة 340 درهم. هنايا عاوتاني ال service ديال 5 ديال inox 279 درهم. هنايا طاجين ديال الومنيوم، زعما ما كيلصقش، دايرين فلو 239 درهم. هنايا جوج المقالي la marque Tefal، la marque مزيانه، 299 درهم. cocotte la marque ديال Tefal كتهز 8 يترو ب799 درهم. هنايا le pack هذا كيدير 1299 درهم، فيه 13 بياسه بالمقالي، طناجر، المعالق، المهم فيه 13 بياسه. المهم هادو راهم تتجو، هادو ضروري خصكم تشوفوا تكتشفوهم. اثمنه ها هما، نشوفوا شنو كاين من بعد. هادي نفس الشيء، هادي ال friteuse، friteuse فيها 20 سنتيمتر كتمشي ب70 درهم. هادو les moules ديال الفران. واحد داير وواحد طويل، بجوج بيهم 150 درهم، 149. هذا ال meuble ديال rangement، ديري فيه القراعي ولا داك les produits ديال الدوش ولا اي حاجة تقدر تحطيه في الكوزينة ولا في الدوش ولا، ب60 درهم. هذه ديال النشير دايرة 129 درهم. المجوره هادو ديال ال rangement تاعهم 40 درهم، ولكن باينة صغيورين. ال pack ديال الحمام فيه سطل وكرسي وطاسه ب46 درهم. المهم هنايا نعطيكم غير نظره هكا مزروبه الا بانت لي شي حاجه. هذا ال panier هادي ولا، المهم هذا ال pack هذا فيه ثلاثة الحاجات ب79.95، هي 80 درهم. حتى هذا عاوتاني، هذا ب70 درهم، فيه شبيكه وبانيو صغير وشبيكه صغيره، هادو ديال الغسيل. هادي عاوتاني كيعطيوكم ميزان فابور، كتشريو هادي تاع la marque توغوس، هادي كتشريو هادي ديال الحديدة وكيعطيوكم معاها ميزان فابور، بجوج بيهم 539 درهم. هذا الغلايه ديال الضو 219 درهم، la marque دينوا. هذا تا هو la marque ديال سينكور ولا ما عرفت هذا الاسم، هذا 329 درهم، كيهز 0.700. العصاره ديال ليتشين la marque توغوس، هذه صراحة عندي، مازال عندي، ما كتصبر عندي سنوات، هذه فيها عامين ديال garantie وكدير 139 درهم. صراحة زوينه، كتهز نص يترو، عصارة ديال الليمون. هذا ال pack ديال مولينيكس كيعطوك معاه كاس موليكس كتهز 2 يترو، فيها الكاس ديال العصير وكاس ديال العطريه، وكيعطوكم كاس اخر gratuit. هذا ال pack ب 399 درهم. هذه ها هي فيها مولينيكس ديال هذا، فيها ديال العصير وديال العطريه، وهذا كيعطيو لكم فابور، 399 درهم. المهم عندنا هنايا العجانه la marque ديال دينوا ب 1199 درهم. هذه la marque ديال مولينيكس ب 1900، المهم تقريبا 40 الف ريال، فيها عامين ديال garantie، عطين معاها les moules فابور. المهم هنايا les machines، هذه شنو هذه؟ هذه ال friteuse à air، مقلاة الكهربائيه، هذه ب500 درهم، كتهز 4.2 يترو. هذه la marque دينوا، حتى هي مقلاة كهربائيه، ال friteuse fryer، هذه ال air fryer وقيله. المهم كتهز 6 يترو ب799 درهم، هي 16,000 ريال. هذه حتى هي la marque ديال مولينيكس، راكم عارفين marque ديال مولينيكس غاليه، هذه ب900 درهم، كتهز 3.5 يترو وفيها عامين garantie. هنايا عاوتاني حتى هي نفس الشيء، مقلاة كهربائية la marque ديال مرجان، هي la marque ديالهم ولا شي marque اخر ولا ما عرفتش. المهم هذه حتى هي ب 899 درهم، ليا 900 درهم. هذه حتى هي، هذه مقلاة كهربائية، الصراحة هذه جاية فيها l'étagère بحال الفران، وكيعطيوك معاها balance، الميزان فابور ديال اللي كنحتاجو في الكوزينه، فيها 3 سنين ديال garantie ب 40 الف ريال. هنايا الفران ديال ايتيميت، هذا كيهز 60 لترو، la marque ديال تركيا، هذا origine تركي، ب 1599 درهم، تقريبا 32 الف ريال قل درهم. هذا السخان كهربائي la marque ديال بوش، هذا ال chauffe-eau ديال الماء، هذا ال chauffe-eau كيهز سيطرو ب 2149 درهم، اللي هي 43 الف ريال. هذه المشطه ب200، la brosse chauffante، هذه المشطه اللي كيسرحوا بها يعني و même temps كتسرح الشعر، كتصايبو ب 6000 ريال. هذا فران la marque رويال 1099 درهم، كيهز 40 70 لتر وكيخدم ب 1800 واط. المهم هذه هي. هذا ال robot aspirateur robot، هذاك اللي كيمشي وينقي الدار، الروبو ديال aspirateur robot ب1000 درهم، قل درهم يعني ديك درهم، فيه عامين ديال ال garantie. هنايا aspirateur هادي. المهم هادشي كله هانتوما كتشوفوا الاثمنه. هذه الحديدة. Aspirateur marque russe. المهم كل ماركة بالثمن ديالها. هنايا الثلالج كاينين ديال 4749 la marque سيارة. كاين هنايا la marque LG ب 6000 درهم. هنايا كل الثلالج هما الاثمنه، نوريهم لكم نتوما شوفوا، ثلالج وفرارن وهادشي ها هما. هذا 3000 درهم، فيه فران والبوطاغاز من الفوق. هنايا ال pack، هذا ال pack فيه ثلاجه وفيه ماكينة الصابون بجوج 8699، نقولوا 8700 درهم. هذا pack فيه ثلاجه وفيه ماكينة الصابون وفيه تلفازه وبوطه ب9800، ونقولوا 9900 درهم، مليون قل 100 درهم. هانتوما الاثمنه هما كل حاجة وثمنها و les marques. كاين سامسونج، كاين ويرلبول. هاد ال pack يعطيو لكم فيه المولينيكس فابور، العصاره ديال العصير. هادو هما الاثمنه. هنايا les machines à laver، كاينه ديال 60، كاينه ديال 50، كاين كل على حساب la marque وعلى حساب شحال كتهز. كاين سامسونج، كاين LG، كاين سياغا، كاندي. هما الاثمنه. هادو الغسيل، الاله ديال الغسيل ديال الاواني، كاينه هذا ب 48 الف ريال، كتهز ما شحال كتهز هنايا، ما عرفتش مديرينش فيها. كل وحده وثمنها وعلى حساب la marque ديالها وشحال كتهز. هذه عاوتاني الطنبوله ديال التلفازه. هنايا التلافز، كاينه هذه 1000 درهم، ايه ما شحال فيها من pouces، هذه ديال 1000 درهم، 32 pouces، هذه 32 pouces ب1000 درهم. هذه 43 pouces ب2600 درهم. هذه 43 pouces la marque ديال اير هذه ولا ما عرفت شنو ب3300 درهم. هذه 55 pouces la marque LG ب600 و 300، ب6300 درهم. المهم هنايا عاوتاني على حساب شحال من pouce فيها وعلى حساب la marque كيختلفوا الاثمنه. ها هما الاثمنه ديال التلافز. حتى هنا يعني مجموعة ديال التلافز كاينه، يعني هذه 1,030,000 ريال ديال 55 pouces la marque LG، هذه 1,016,000 ريال la marque تاهي LG 65 pouces. هنايا كاين 85 pouces، كاينه 70، كاينه الثمن كيختلف على حساب la marque. هنايا ال support ديالها ب70 درهم ديال التلفازه. كاين هذا ديال اللعب، ما عرفتش les manettes وداكشي. هنايا البيسيات حتى هما كاين هذا 62 ب 64000 ريال في عام ديال garantie. المهم حاسب حتى هو كيختلف على حسب les options ديالو شنو فيه. هنايا الساعات المهم هادشي ديال الالكترونيات، هادي 1900 درهم. هنايا les chargeurs. هنا عندنا التليفونات، هذا داير 959 درهم. والاثمنه كيختلفوا على حساب la marque وعلى حساب شحال كيهز. كاين من 1000 درهم وطلع، كاين ديال 40، كاين ديال 30، كاين ديال 26، كاين ديال 28 على حساب الايفون. هذا الايفون داير يعني شحال تقريبا شي 1,160,000 ريال هذا الايفون. هذا 15 Pro Max كيهز 256 جيجا. والاثمنه كتختلف، وكاين طابليطات. المهم هادو الاثمنه كيختلفوا على حساب la marque. هادشي الادوات ديال ال sport، كاين الكره ديال ال basket ب 50 درهم، كره عادية ديال ال football دايرة 40 درهم، وهي ماشية. الاثمنه ديال ال machine ديال ال sport هادي كدير 2000 درهم. هادي ال tapis roulant. Tapis roulant دايرة 4600 درهم. هنايا pack ديال les valises، ماشي pack، la valise اللي فيها 50 سنتيمتر دايرة 150 درهم. هنايا كاين ال pack هذا ديال les valises، هذا هو كيدير 500 درهم. كاين هذا ال sac اللي داير كيما الفاليز كيدير 300 درهم، 6000 ريال. كاين ال pack هذا ديال les valises فيه 3 ب 550 درهم. هنايا عندنا ميزان داير 100 درهم، هذا ديال الدوش. هاي نصفى الكاميرا. هذا الرشاشه ديال الدوش وال tuyau ديالها ب50 درهم. هذه البوله دايرة 8 دراهم، يمكن هذه اقتصاديه. سلوم داير 150 درهم. هادشي اللي الاخر ديال الاصلاح. كاين هذه ديال الصباغه. المهم كل حاجة ولاش كتصلاح. هنايا عندنا المرايات دايرين 129 درهم، مرايات صغار، مراية وحده فيها 26 سنتيم، يعني ماشي ثلاثة كيمشيو، كتمشي وحده ب 129 سنتيم. هذه miroir ديال الباب كدير 150 درهم. سلام. هنايا عندنا الكراسة، هذا الكرسي هذا اللي فيه 30 سنتيم على 30 وارتفاع 45 وقيله هذاك هو العبار. المهم داير 80 درهم. هادو دايرين 150 درهم، هادو 350 درهم، قل درهم يعني. هذا ديال ال rangement حتى هو فيه 3 ديال niveau 200 درهم. هادو هما الاثمنه. هذه دايرة 229 درهم. هذه الطابله وربعه الكراسة ديالها دايرة 2000 درهم، 40000 ريال قل درهم. هادو ديال الصباط فيه جوج ديال les étages 219 درهم. هذه طابله وربعه الكراسة حتى هي ب1000 يعني تقريبا 24000 ريال. وهادو هما الاثمنه. هنايا عندنا المطلات، كاينه ديال 26000 ريال، كاينه ديال 48000 ريال، على حساب واش médical ماشي médical، واش الثمن كيختلف على حساب la marque وعلى حساب ال qualité ديالها. كاين ديال ها هي 64000 ريال، هذيك 68 78000 ريال. الاثمنه كيختلفوا على حساب الجودة. هادو les tapis، هذا الصندوق ديالها اللي كيجمع الالعاب ولا تجمعي فيه اللي بغيتي ب 119 درهم. هادو الفوطات دايرين 16 درهم، هادي 13 درهم، كل حاجة وثمنها. هادو الوسايد كاينه ديال 140 درهم، كاينه ديال 78 درهم على حساب ال qualité و la marque. هادي كاينه dorsale دايرة 60 درهم الوساده ديالهم. هادو ثلاثة الغشاوات ديال الوسايد ب25 درهم، 26 درهم تقريبا. وهنا هي الغطاوات. المهم كل حاجة وثمنها. كاين les tapis، هذه ال tapis ديال الكوزينة دايرة 60 درهم، اللي فيها 50 سنتيم على 70 دايرة 60 درهم، وهذه دايرة 30 درهم. الريدوات كاين هذا فيه 140 سنتيم على 240 داير 60 درهم. هذا les lampes الاباجورات ديال زائد télécommande ديالهم 60 درهم. دوزو هنايا دايرين الحوايج. هذه بيجامه ب100 درهم، فيها من ال S taille S حتى double XL. هذه دايرة 119 درهم حتى هي من ال S حتى double XL. هذه 139 درهم، هذيك 169. ها هما الاثمنه les pyjamas اللي كاينين les tailles كاينين كلهم من S حتى double XL. هذه les pantoufles هذه 50 درهم، فيها من 36 حتى 41. هذه 149 درهم حتى هي فيها من 36 حتى 41، كلهم كاينين فيهم les tailles، والاثمنه كتختلف على حسب الجودة ديال كل حاجة. عندنا هنا الحوايج ديال الدراري الصغار، كل حاجة وثمنها. هذه كتمه فيها من عام حتى ل4 سنين، 119 درهم ديال البنيتات. هذه دايرة 100 درهم. جويكطات فيها من 9 شهور حتى 36 شهر، 219 درهم. كاينين هذه كيطمه ديال 3 pièces بنات وهذه دراري، كلشي يعني كاينين في الحوايج. هذه 70 درهم، كيطمه فيها من عام حتى ل4 سنين. هذه ب78 درهم، فيها من 4 سنين حتى 14 عام. هذه 100 درهم، فيها من 4 سنين ل14 عام، حتى هي كيطمه. هادو بيجامات ديال الوليدات الصغار ب80 درهم، فيها من 4 سنين حتى 14 عام. حتى هادو بيجامات، هادو les pantoufles ديال الدراري الصغار، فيها نمره من 26 حتى ل 35 ب60 درهم. هادو الحوايج ديال الرجال، هذا التريكو اللي لابس لداخل كيدير 100 درهم، ال gilet كيدير 249 درهم، gilet doudoune. les tailles كاينين، بيجامات، كلشي كاين، يعني الاثمنه هما كل حاجة وثمنها. حتى هما les pantoufles 60 درهم، فيهم الماري من 40 حتى 44. بيجامات 180 درهم. هما هذا الصباط داير 249 درهم. les pantoufles ب70 درهم، من 70 درهم كاين، 80 درهم كاين، 90 درهم. واخيرا عندنا هنايا شنو هادو ديال الكرانيت. كاينه المقله ديال البايله فيها 20 سنتيمتر، وكاينه هذيك اللي فوق منها ديال 26، فيها 26 سنتيمتر، يعني بجوج بيهم 100 درهم. زعما هادي ما عرفتش انا، ما فهمتش انا، بانت لي بجوج بيهم 100 درهم، يعني عرض زوين بزاف، حاجة زوينه. هنايا تلفازه ديال سامسونج 65 pouces ب 7000، نقولوا 8000 درهم، 160 الف ريال. هنايا papier toilette فيه 14 زائد 4 gratuit، يعني 18 rouleau ب50 درهم. هنايا المقلاة الكهربائية كدير 1000، كتهز 6 يترو ب1119 درهم، crédit sans intérêt، وممكن يديروا معاكم كريدي يعني بلا intérêts، كنقولوا حنايا les intérêts. كتخلصي 200 درهم على 6 شهور وكتكمليها، كدير 1200 درهم وصافي. وهذه هي النهاية ديال الهميزات واللي دايرين، كاع العروض اللي دايرين راني شفتهم معكم. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. تهلاو فراسكم وبسلامه عليكم.